ملزمه وهو ذاكر ملزمه واحنا الاثنين احنا بعض واعتمدنا على الزملاء الاخرين يعني وريلها البرشام على عصام مش اشكال لا لا مش اشكال خلاص بقى ما اخر ماده الحمد لله طيب بناء على الغش اللي انت غشيته الامتحان شايف ان هو كان سهل طيب ولا مش عارف انا والله ما اعرف انا كل اللي عملته ان انا نقلت من اللي ورايا والخدت من عصام طبعا اللي هو مذاكره على اللي انا مذاكره ما اعرفش والله انا ما كنتش بحضر الجيولوجيا دي ولا كنت اعرف غير اسمها والله ما اعرف اصحابك يعني قالوا سهل ايه؟ لا ما سالتش انا ما اعرفش الامتحان سهل ولا صعب اهم حاجه اهم حاجه كتير قوي اهم حاجه ان انا اطمن ان انا ناجح ومش اشكال يعني صعب بقى سهل دي بتاعت الناس اللي عايزه تخش تب طيب ايه الاغنيه اللي بتعبر عنك بعد الثانويه ما خلصت؟ ايه؟ قول السؤال تاني معلش ايه الاغنيه اللي بتعبر عنك بعد الثانويه ما خلصت بعد الثانويه ما خلصت فرتكه فرتكه على الطبله وعلى السكسكه فرتكه فرتكه خش معايا ده فرتكه فرتكه طبعا ومهرجان سكلي وطبعا الاغاني المهرجانات الجميله دي اللي احنا طبعا ما ذاكرناش واحتفلنا من جحنا بالاونطه الحمد لله وبلد زي الفل ويا ريت طبعا انا بقى نصيحه لكل الاجيال اللي جايه ما حدش يذاكر وان شاء الله تخش هتلاقوا الامتحانات سهله واللجان سهله ما تتعبوش نفسكم وفلوس الدروس انتوا اولى بيها خدوها واصرفوها على القهاوي والاكل والشرب وعيشوا احلى كام شهر في حياتكم وهتلاقوا الدنيا جميله في الامتحانات وانا طبعا قدوه حسنه ليكم وما ذاكرتش وضيعت فلوس الدروس كلها والحمد لله نجحت في كل المواد وانصح كل طالب يعمل كده وان شاء الله البلد دي هتتقدم لو كل الناس بقت زي ان شاء الله السلام عليكم عايز اروح بقى اخر 10 دقايق في اللجنه بتبقى عامل فيهم ازاي بنقعد جنب بعض والله بنقعد جنب بعض لا بنهددهم ازاي اللي مش هيغششنا هيتدمدم هو في مراقب يخش اللجنه يلاقي ايه يلاقي مثلا واحد عايز يغش اثنين عايزين يغش لكن الحمد لله ربنا رزقني بلجنه نصها شاطر ونصها بليغ فطبعا النص بيتصورج وهو بيخاف بقى يعني على 10 طلاب 15 طالب عليه بعد هيكسروه بعد اللجنه فبيخاف ويسيبها لنا اخر بقى نص ساعه ساعه حسب ما قدرت بس المهم ان احنا لازم نغش لو ما غشناش بيتكسر ما هو حد ما كسرناش حد الحقيقه بس هم بيخافوا يعني وبرده ده اسلوب احب اديه للاجيال اللي جايه الاستاذ اللي يقول لك مش هغششك قول له انا ساكن قدام المدرسه وولاد عمامي ساكنين ومش عارف ايه هيخاف وهيغششك وعفى الله عما سلف